أندية الدرجة التانية ما سلمتش من احتواء الحكام النهارده قدام الزمالك، حتى أندية الدرجة التانية أنت مش عارف تكسبها بشرفك وبرجولتك، لا، كرة أوباما في الشوط الأول وضربة الجزاء اللي هي الطرد مليون في المية، القانون بيقول كده إن أي لمسة يد من لعيب مقصودة زي دي كده طالع لعب الكرة بإيده كده فهي كارت أحمر مباشر، فالحكم اداله إنذار وما ادالوش كارت أحمر، رغم إنها كانت هتفرق مليون في المية في نتيجة الماتش طبعا زي ما احنا عارفين، لأن طرد مباشر من الدقيقة كام؟ كانت الدقيقة لسه كان الماتش لسه الشوط الأول، فأنت طرد مباشر وبعدين جه الجون الثاني بقت النتيجة 3-2 والزمالك بيلعب ناقص واحد، كان الأمور هتختلف خالص، ولكن الزمالك طبعا ما بيعرفش يكسب غير بالاحتواء زي ما احنا شايفين حتى مع أندية الدرجة الثانية، وزي ما عملوا معاهم السنة اللي فاتت في كأس مصر وما حسبوش ضربتين جزاء صحيحين لنادي بروكسي، برضو السنة دي بيعملوا معاهم أخطاء تحكيمية فجة، ونادي بروكسي بيتظلم للسنه الثانيه على التوالي، السنه اللي فاتت لما ياسر عبد الرؤوف طلع قال في ضربتين جزاء لبروكسي وطردوه من قناه نادي الزمالك، انت ازاي تقول كده يا حبيبي؟ والكره الثانيه وضربه جزاء كوميديه لمصطفى شلبي في الشوط الثاني، ضربه جزاء كوميديه بطريقه غريبه جدا، مش عارف ازاي ضربه جزاء اصلا، يعني اللعيب بيشوط الكوره ما شاطش الكوره، مصطفى شلبي لعب الكوره طولت منه راح وقع، اللي هو ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ بس الدقيقه 79 والنتيجه 3-2 واحنا عايزين نخلص الماتش يا عم، لا يجي جول لطشه كده ولا حاجه والامور تتعقد والزمالك يطلع، لا احنا عايزين الزمالك يكمل وياخد بطوله كاس مصر حتى لو بالاحتواء، ما هو بعيد في الدوري، ياخد الكاس وخلاص، ويمكن يلعب السوبر بمجهود ولا حاجه، ما يطلعش بدعوه زي ما هم عايزين، وهو ده الاحتواء اللي احنا بنظهره تقريبا. الزمالك كل ماتش بيتجامل، كل ماتش، وانا ليه عامل سبوت وكل ماتش بجيب الاخطاء التحكيميه اللي الزمالك بيستفيد منها عشان فكره المظلوميه، واحنا مظلومين واحنا طول عمرنا مظلومين واحنا على طول مظلومين، والكلام ده مش صح خالص وعاري تماما من الصحه زي ما احنا شايفين كده كل الماتشات. وهارد لك طبعا لبروكسي النهارده ان هم ما صعدوش وان هم اتغلبوا باحتواء الحكام، ولكن كانوا رجاله ولعبوا بشرف ولعبوا لاخر دقيقه، والف مبروك للزمالك الفوز في الاحتواء والصعود لدور ال 16. ما تنساش تعمل شير للفيديو وعرف صاحبك الزملكاوي ان هو كل ماتش تقريبا سواء كاس درجه ثانيه درجه ثالثه برضه احتواء الحكام شغال معاه. الله ينور. سلام.